السلام عليكم. عندنا نطق مختلف في الاو يو جي اتش. الاو يو جي اتش من اهم الحروف المركبه، بتعمل صوت واحد بس، بينطقها يا اما بقي مفتوح كده او او طب امتى انطقها امتى انطقها او؟ بص يا سيدي، لو الاو يو جي اتش جت وراها حرف التي، هنطقها في الحاله دي بقي مفتوح، زي كلمه بوت، بروت، توت، اوت، صوت، ثوت. مهم جدا تعرف القاعده دي. طيب لو الاو يو جي اتش جت في اخر الكلمه مش وراها حرف تي، هنطقها لونج او، ده كلمه although، borrow، do، throw، though. تمام. طبعا حد هيرد عليا يقول لي طب الكلمات ديت نعمل فيها ايه؟ زي ما حد عم في تعليق rough tough enough، ليه الكلمات دي مش بينطبق عليها القاعده؟ بص، انا بعلم الطفل الاول القاعده واقول له خد بالك، في كلمات او في انجليزيه قديمه واتطورت، ففي كلمات من اللغه الانجليزيه القديمه فيها نطق ما نقدرش نغيره، فبندرسه زي ما هو. الكلمه enough وtough وكف دي اصل الكلمات دي من اللغه الانجليزيه القديمه. زي اللونج يو كده، ليه صوتين، يا اما او واما يو. ليه؟ الصوت الاولاني ده لغه انجليزيه قديمه ما نقدرش نغيرها، فبناخدها على عيبها زي ما احنا بنقول. ففي الحاله دي الاو يو جي اتش مش هنطقها او ولا لا، هنطق الاو يو وهنطق الجي اتش في الاخر هقول enough. طبعا الطفل لازم يدرس ده كله بالتفصيل ده، بنعرفه ده كله علشان ما يكونش عنده شواذ، او يكون عارف اللغه فيقدر يحفظ الكلمات. زي كلمه tough، الجي اتش هنا بنطقها لما يسالك قول له دي كلمات انجليزيه قديمه، وبنشرحها في الكورس، بنعرفه تاريخ اللغه الانجليزيه، ان في انجليزيه قديمه وفي انجليزيه جديده. زي كلمه كف. تمام. ده استثناء، بشرح للطفل القاعده وبعد كده بقول له ده الاستثناء اللي عندك. طيب في كمان استثناء عندي، كلمه الثرو. هنا الاو يو جي اتش لا بنطقها ولا بنطقها لونج بنطقها كده ثرو، زي الاو ثرو. ليه؟ برضو دي كلمات برضو من اللغه الانجليزيه، او استثناءات او كلمات داخله داخلي على اللغه الانجليزيه. فلو محتاج كورس كامل تدرس فيه كل القواعد دي والصوتيات، لو مدرس او طفل او حد كبير، وصل على